أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. ود كثير من أهل الكتاب يرد ي- لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. ود كثير من أهل الكتاب لو يرد لو ير يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. لو ير ير لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. من من بعد ما تبين لهم الحق. من بعد ما تبين لهم الحق. ما تبين لهم الحق. ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا فاصفحوا حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا واصفحوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا فاصفحوا حتى واصفحوا يأتي فاعفوا واصفحوا فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. حتى يأتي الله بأمره. حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه من خير تجدوه عند الله. من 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 خير من من خير تجدوه عند الله. من خير تجدوه عند الله. من خير من خير تجدوه عند الله. إن الله بما تعملون بصير. إن الله بما تعملون بصير. दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا فاصفحوا حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. فاعفوا فاصفحوا حتى فاعفوا فاعفوا واصفحوا حتى فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. दोबारा पढ़िए. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير إن الله بما تعملون بصير بصير طبرك بصير